الكلام كومونس ابا فندوبل طو خرجوا لافا كاس كي دايره في لافا الغيبار هما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار فريستايلينا فاصله كوره ولا كوبا. يا وداري مرحبا بكم في فيديو جديد. باينه فيديو جديد بلا يكون قديم، فيديو جديد. المهم غنكملو السلسله ديال بايثون، غنشوفو الدرس ديال كيقول لي بيتون، كيقول لي بايثون عربي انا بايثون. المهم شنو غنشوفو لي ليست بيتون، يعني بحال هادوك لي اري، يعني مصفوفه كيف كنقولو ان طابلو كيكونوا فيه مجموعه من العناصر. يعني الدور ديالو انه كيسهل علينا العمليه ديال جمع المعلومات. نبداو كيفاش كنديكلاريو ان اري ولا ليست. حنا غنقولوا لا ليست سهله مالك، كدير سمي ديال لا ليست ديالك، سميها ليست مثلا، كدير تساوي كتحل هكا، وداخل كتبدا تكتب العناصر ديالك. مثلا غنكتبو بيتون كتبو جافا سكريبت. هذا يقدر يكون فيه كلشي، دي شين دو كاركتير، تكون فيه الارقام، كتبو في السين، تكتب في اي لعيب بوليان ترو فولز اي حاجه، اي معلومات لي دوني. الدور ديالو اننا حنا كنجمع هاد الليست، يعني هاد مجموعه ديال لي دوني، بس ما دير كل فاريابل بوحدو، دير اكس اي و ايغريك ولا هذا، لا جمعناهم في فاريابل واحد ليست فيها هادشي كامل. دابا غندوزو المهم ديالنا كيفاش نافيشيو هادشي. دابا نافيشيو نكتبو برينت، غنكتبو مثلا برينت ديال ليست، غنكتبو كتب لي هاد الليست. الريزلت ديالنا غيكون هو هاد الشكل ديالنا، يعني كيافيشيه لينا كيافيشيه لينا كامل، يعني كيما كتبنا هنا كيعاود يافيشي. دابا بغينا نافيشيو حنايا مثلا لا العنصر، كل عنصر بوحدو، مثلا كل عنصر بوحدو. كاينين احداثيات، حنا عارفين ان هذا كيبدا من زيرو وهو غادي، هذا ليست رقم زيرو، هذا واحد، هذا جوج، هذا ثلاثة. اذا كتبنا مثلا زيرو شنو غيخرج لينا في نظرك؟ غيخرج لينا بيتون. شتيه اذا درنا اذا درنا مثلا واحد جافا سكريبت، درنا ثلاثة، هذا عنصر ثلاثة، وإذا درنا جوج غتخرج لينا 1990. شو دابا كاينين واحد اللعيبات اخرين، تقنيات اخرين تقدر ما تمشيش تعزل، تقدر تعزل تكتبها وحده وتعزل لك بزاف. مثلا انا بغيت نعزل من بعد هذا واحد، من فوت هذا واحد، من هنا للفوق. مثلا غنديرو كديروا واحد جوج نقطات، شنو غادي افيشي لينا؟ افيشا لينا جافا سكريبت، افيشا لينا 1992، يعني من واحد هو غادي، من هنا هو غادي. ولكن كما شفتو افيشا لينا بهاد المعقوفات، يمكن كيتافيش بمع معقوفات ملي كدير غير واحد، كدير عنصر واحد ما كيحتاجش يبقى يدير دوك المعقوف. ولكن ديما كيبقى يورينا هاد الشكل ديال الاريليس. ولكن هاد الاريليس ما تخليش نخدمو بهاد لي فاليو ديالنا، غير كتافيشا لينا. الا درنا عاوتاني من واحد حتى لجوج مثلا شنو غيافيشي لينا؟ درنا افيشا ليها جافا سكريبت، قلت لي من هنا وجوج ما يوصلش ليها. الا درت ثلاثة قلت لي من واحد حتى ثلاثة، يعني اذا من هنا حتى ثلاثة ما يوصلش ثلاثة، حدو حد ثلاثة يوقف، ما يوصلش ليها، ما يدخلش ليها. شو افيشا لينا جافا سكريبت 1990. شنو باقي تقدر دير عاوتاني هكا، ديرها بالعكس. شنو افيشا لينا؟ افيشا لينا من ثلاثة ما دخلش ليها، من مورا ثلاثة شنو كاين 1990 جافا سكريبت بايثون، هكذا. شنو باقي دابا؟ باقي غنشوفو كيفاش نزيدو واحد العنصر لهاد الليست من بعد ما كريينا. كيفاش غدير؟ كاين جوج طرق. كاين الليست كتكتب سميو، كدير نقطة، كدير اباند وكتكتب هذاك العنصر اللي بغيتي. كتب مثلا جافا. دابا انا غنافيشيو الاري ليست ديالنا. شنو غتافيشا لينا؟
افيشات لينا بيتون جافا سكريبت 1990 222 وجافا. شو هاد لينا في الاخر. كاينه طريقه اخرى تقدروا تزيدوها فيما بغيتو. كدير دليست، كدير انسات، كتعزل فين بغيتي. مثلا بغيتي من بعد بيتون ندير شنو نكتب واحد ونكتب واحد العنصر اللي بغيتو. مثلا بغيت نكتب انايا بي اش بي. شوف بيتون بي اش بي جافا سكريبت 1990 ماشي جافا. علاش بات لينا بي اش بي هنا؟ حيت انا اللي عزلت. انا قلت ليه في البلاصه واحد دير ليا بي اش بي. دابا ندوزو كيفاش نافيشيو لو ريزولطا ديالنا، يعني كل حده وحده بوحده، ماشي نافيشيو الليست كاع. سهله بلا بوكل فور. ليش نعم كدير فور، كتكتب شي عنصر، اي عنصر اكس، كتقول ليه من ان مناش من الليست. كدير جوج نقطات، كترجع السطر، كتقول لي اكس يبدا ياخذ ليه عنصر من الليست. كدير برينت اكس. شنو غادي دابا شيطره؟ مبداو كيتافيشيو لي عنصر بيتون بي اش بي جافا سكريبت 1992 222 جافا. ما تبقاش كيافيشيو لي على شكل طابله، كيافيشيو كل عنصر بوحده. نقدروا نديرو داكشي اللي درنا قبيله، نديرو لهادي عاوتاني من هنا، نديرو ليه مثلا يافيشي ليه من بي اش بي هو غادي ما يافيشيش ليه بيتون. شي بي اش بي جافا سكريبت 1990 222 جافا. نديرو من واحد حتى 3. شنو في نظركم افيشي بي اش بي و جافا سكريبت؟ شي بي اش بي و جافا سكريبت. قلت ليه من واحد حتى 3 ما كتدخلش ليها، يعني من دليس كتكون كيدخلش ليها وكي افي برينت، يعني كتكتب ليا اكس. حيت انا اكس ما كيمشي ياخذ ليا العناصر، كياخذ ليا هادي، كتقول لي من هنا وكيكتبها لك. اما ملي كدير ديريكت برينت دليس كيبدا يكتب لك الطابلو كامل. واحد دليس كيعرف هو غير هادشي. يعني هذا هو الضو ديال الاكس. كتقولي ان منو جبت لينا هذا. شنو باقي؟ المهم تقدر ديرو هادي ولا ديرو هكا بحال داكشي اللي درنا قبيل. غيتعافيش انا الساكش كيخلي هذيك من 3 هو راجع بالله. من 3 ما كيدخلش ليها جافا سكريبت بي اش بي بيتون هو غادي. يعني هذا هو الضو ديالو. هذا شي عاوتاني من 3 الفوق راه غيافيشي لينا غير من 1922. والجافا حيت هي الاخر، حيت حنا زدنا جافا. شو جافا راه مكتبانش هي الاخر، عاد هي الاخر حيت درنا لها اباند كتزاد لينا في الاخر في التالي. انسات كتعزل نتايا. غنديرو بي اش بي الرابع هنا، نديرو برينت هكا. شو شنو غيطرا؟ جافا ديما تلقى الاخر، ولكن بي اش بي هي اللي ولات دابا البلاص. فين شوف فين ولات بي اش بي ولات هي قبل الاخر، هي الرابع. ابين دائما هي كترجع ليا اللور. انا هادشي اللي كاين في هاد الفيديو ديال اليوم ديال لي ليست مهم جدا جدا في بيتون. كتمنى يكون يعجبكم الفيديو. ديروا لايك وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. يلا بيس.